اعلم. المهم جيت درت لكم هاد story هذا. الناس اللي بغى يفرح يفرح، الناس اللي غيفرحوا يفرحوا. فانا ما غاديش تبقاو تشوفوني مع وليداتي حيت ما بقيتش غنصور معاهم، حيت غادي نطلق وغادي نمشي بوحدي، ما نقدرش ندي معايا ولادي. غينوضوا لي بزاف، تقولي علاش ما تديش ولادك؟ لا، ما نديش ولادي حيت ولادي عايشين واحد niveau de vie انا ما نقدرش نعيشو ليهم. ماشي انا اللي غتهز ولادها وتكرفس وتبدا تدور بيهم، نطلب اللي يوكلني واللي شربني. انا صبرت صبرت، ولكن الظروف. غتقولوا لي علاش؟ ابدي الزوج ديالي توفى، الام ديالو ما قدرش تجلس بوحدها، فولدها اضطر انه حيت امه ما بغاتش تجي عندي وانا كاينه، فهو اختار ان ماما تجي عندي وانا ما كايناش. المهم انا ما عنديش مشكل، المهم ولادي غنبقى نشوفهم مرة مره. المهم ولادي ما يتكرفسوش، يبقوا عايشين في بيتهم، في دارهم. غتشوفوني، ما غاديش تشوفوني مازال كنصور. انا صبرت بزاف، صبرت. انا من يلاه تزوجت خالته ضرباتني وراجل خالته ضربوني وخرجوني من داري وانا في عمري 24 عام، وهما خرجوني وهو ما كانش حيت هو عائلته عنده شي حاجة مهمه. donc سمح فيا المرة الاولى، من بعد باه جرى عليا وانا حامله وعندي جوج وليدات وخرجت مع المغرب. هادشي كله ما نسيتوش، هادشي كله ما بغاش يتنساني، هادشي كله حاولت ننساه ما قديتش، ما قديتش. ما بغاوش يعطوني ابتسامه، ما بغاوش يخليوني في افتقار عليهم. انا عطيتهم اتساع، عطيتهم اتساع، ولكن هما منكدين عليا حياتي. ها هو ولدكم ديوه، ها العار ما ديوه ولدكم، وعطوني غير اتساع وفرقوا مني، وعطوني اتساع، عطوني اتساع، فرقوا مني، فرقوا مني. غير نرتاح صافي، عييت، ما بقيتش قاد نصبر، ما بقيتش قاد نصبر. هادشي الضغط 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 الضغط. donc صافي دابا انا غنرتاح، واخا ولادي غيعيشوا بعادين عليا. ما عارفاش كي غنعيش، ما عارفاش كي غنعيش بلا ولادي. ما نقدرش نعيش بلا ولادي، ولكن ما نقدرش نكرفسهم معايا. انا ما غاديش نهزهم ونبدا ندور بيهم ونكرفسهم. يلا نعيش بوحدي، يلا نقد على راسي. ولادي غير نقول لكم انني كبرت وشفتوني، عرفوا بانني صبرت بزاف. راه 10 سنين الزواج، صبرت بزاف. جدكم جرى عليا، خوالاتو ضربوني، تكرفسوا عليا بزاف بزاف، داكشي بزاف بزاف، صبرت بزاف اولادي. فانا دابا بغيت نرتاح، بغيت نرتاح صافي، بغيت نرتاح. ديوني شي بلاصة نرتاح، شي بلاصة اللي ما شفت حتى شي واحد، شي بلاصة اللي من صافي صافي، هادشي بزاف عليا. انا بغيت غير نرتاح. سمحوا لي اولادي، سمحوا لي اولادي، سمحوا لي. والله حتى عييت، جيت نجمع حوايجي، عييت. البنات ما ديروش بحالي، ولكن انا عييت، انا صبرت بزاف وانا كنصبر 10 سنين وانا صابره. في الكنازه ضربوني، في الكنازه خوه ضربني، في الكنازه خوه جا دفل عليا في وسط الكنازه، باه ميت، حنا داخلين الراجل كيشهد وخوهم كيدفل عليا، وراجلي ما هضرش، ما قال والو، ما قال حتى حاجه، ما قال حتى شي حاجه. البنات كيدفل عليا وباه كيشهد، كيدخلوا الناس يسلموا عليه وهو كيدفل عليا، وهو كيغسلوه، كيقول لهم خرجوها عليا. ودابا ومني خرجت في نهار العزو ديالو، البنات، نهار العزو ديالو طاسيتهم كلهم كيدفلوا عليا، كلشي جا خوه دفل عليا وما قال والو، ما هضرش معاه، ما قال ليه حتى شي حاجة خوه. انا ندافع على راسي، نوضي دافع على راسك، صافي هادشي اللي كاين. عييت عييت البنات عييت، درت فيهم غير الخير، ما كنخلي ما ندير لهم. اللي مرض كنمشي عنده، اللي خو كيبغي الفلوس كيعيط لي كنعطيه فلوس، كنسلم كنسلفهم كيردوش لي، كيقول لي فلوس ولدنا. ما خليت ما درت وما خليت ما درت وما خليت ما درت، ما خلاو ما داروا فيا. عييت عييت، هادشي بزاف بزاف على هادشي. ما انا صافي، انا ولادي اللي كبدتي كبدتي غنخليها وغنمشي، غنخلي ولادي وغنمشي، غنخلي ولادي، غنخليهم، غنسمع فيهم بسبابهم، بسبابهم، بسبب عائلة راجلي غنسمح في ولادي، غنخليهم، غنخلي ولادي بسبابهم. ويعطوني غير الثقة ويعطوني غير اتساع، والجنازه والميت والميت وانا داخله وهما كيتفلوا عليا، كيتفل عليا خو كيتفل عليا البنات، والراجل كيشوف فيا، ها ما قال لي والو. انا بقيت ساكته، شوف اش غندير. نط كندابز معاه، نط انا مرة كندابز مع راجل، كنتمرمد انا وياه فوق الارض، انا والراجل. البنات. البنات، الا ما بغاوكمش عائلة راجل ما تزوجوش بهم، ما تزوجوش بهم. انا نقول لك ما تزوجيش. شتي لا طحتي في شي عنصريين، شي عنصريين يا ربي عمري ما شفت بحالهم. هذيك المدينة مبريه منهم، مبريه منهم، كيبغيو يخرجوا على بنادم، يخرجوا على عائلة عائله. انا دابا بولادي غنصبحت باش ماشي مشكل، ماشي مشكل، غير اجي كوني مرتاحه. ها هما ولاد ولدك جالسين حداك وانتي ارتاحي. كنتي مخاصمة معايا انا ولكن ما باغاش تدخلي لداري، تنخرج منها، انا غنخرج منها. غير كوني مرتاحه، نعسي مزيان، نعسي مزيان، نتمنى تعيشي مزيان. غير كملي، انا ماشي مشكل، غير انا اللي متقله عليكم. انا غنهز حوايجي وغنخرج، انا غنهز حوايجي وغنخرج، انا غنهز حوايجي وغنمشي في حالاتي. نتمنى ترتاحوا، بردوا. بغيتوا لي شي حاجة اخرى، بغيتوا شي حاجة اخرى، انا غنمشي صافي. ولادي غنسمح فيهم، ولادي ولادي ضربت عليهم تماره وقطعت عليهم كرش وغنسمح فيهم وغنمشي، ماشي مشكل، ماشي مشكل، غير تهناو كونوا. البنات، الا ما بغاوكمش عائلة راجل ما تزوجوش بهم، ما تزوجوش بهم. انا نقول لك ما تزوجيش. شتي لا طحتي في شي عنصريين، شي عنصريين يا ربي عمري ما شفت بحالهم. هذيك المدينة مبريه منهم، مبريه منهم، كيبغيو يخرجوا على بنادم، يخرجوا على عائلة عائله. انا دابا بولادي غنصبحت باش ماشي مشكل، ماشي مشكل، غير اجي كوني مرتاحه. ها هما ولاد ولدك جالسين حداك وانتي ارتاحي. كنتي مخاصمة معايا انا ولكن ما باغاش تدخلي لداري، تنخرج منها، انا غنخرج منها. غير كوني مرتاحه، نعسي مزيان، نعسي مزيان، نتمنى تعيشي مزيان. غير كملي، انا ماشي مشكل، غير انا اللي متقله عليكم. انا غنهز حوايجي وغنخرج، انا غنهز حوايجي وغنخرج، انا غنهز حوايجي وغنمشي في حالاتي. نتمنى ترتاحوا، بردوا. بغيتوا لي شي حاجة اخرى، بغيتوا شي حاجة اخرى، انا غنمشي صافي. ولادي غنسمح فيهم، ولادي ولادي ضربت عليهم تماره وقطعت عليهم كرش وغنسمح فيهم وغنمشي، ماشي مشكل، ماشي مشكل، غير تهناو كونوا. Bonjour، ça va؟ اش اخباركم؟ بغيتي تحيدي العكس، نوضي. بغيتي ديري la marche في مكان. جيت الحوزيه، اصلا انا كنحماق على هاد البلاصه. جيت اخيتي ندير شوية la marche. هذا الريجيم اللي دايرة خصني شوية نتحرك. المهم انا قلت غير شوية بشويه، نص ساعة اليوم في الصباح، في الليل عاود نخرج كلشي ونضرب شوية la marche. حتى انا سخفت، ديت على السفل على قد الحال، ولكن شوف كنت ندير شوية غير هذيك الكاشه وديك النعاس، واحد النعاس كدير الاكتئاب. عرفتوا انا هاد الايامات مع الريجيم نعاود لكمش فياش الجوع، ما كيجينيش الجوع ولكن ال moral عندي كيتخربق. جيت هاد الصباح ندير la marche هنايا، مرة كنديرو هنا في la plage، مرة في الحوزيه في الغابه. المهم اخيتي غنبدل الجو، صباحكم مبروك.